सूरह कुरैश में 4 आयत मुबारक है और 1 रुकू है। तो हम शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिईलाफि कुरैश إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف